البيع ديك الليله. ما بغاش يدخل. اه، كيقول لي حتى الغدا. قلت له انا ماشي مشكل، ما عنديش انا مشكل. شوية في الليل حتى مشينا نعسو، حيد حوايجو، فاذا به كنتفاجئ فاش تعرى، كنتفاجئ عنده عضو نسائي بحالنا، بحالو بحال باقي النساء. بحالو شفتيه؟ بحالو، بحالي بحالو. يلا. في الشكل هو يعني رجل بلحيته كل شيء، يعني رجل، يعني ما تدخلكش البال انه عنده عضو نسائي. ها كملي. صافي انا تصدمت، بقيت كنبكي، تصدمت. فبقى تيقول لي يعني صافي اذا ما بغيتينيش نطلقوا، حتى حد ما يسق لنا الخبار، حتى حد. هذه في الاول. اه. وكيفاش نعس معاك ديك الليله؟ عادي، بحالو بحال، يعني بحال اللي معايا غير مرا وصافي. انا صافي كرهت ملي شفتو في ديك الحاله. لا، واش عنده العضو الذكري ديالو صغير او لا عنده عضو نسائي؟ عضو نسائي. شفتي؟ اه. ها؟ عضو نسائي وفيه عضو بحال الخنتات. عضو ذكري صغير. اه. صغير بزاف. اه، يعني بحال قد الصبع الصغيور. اه، بحال النساء، اه. ها كملي. مشكلة كارثة. صافي انا عفتو. صافي عفتو، ما تقبلتهاش. ما تقبلتيهاش. ما تقبلتهاش بطبيعة الحال. وشنو درتي ديك اللحظه؟ صدمت، قلت له نمشي بحالي، قال لي لا شوها، صافي سكت. بحال هكا قال لها؟ اه، قال لي غير خد دوز سيمانه. وما الحركات ديالو دابا شحال تجي كنتي مصاحبه معاه؟ ما تصاحبتش معاه. دغيا جا خطب. اه. انت كنتي مزروبه على الزواج. يعني خزن عليا. اه، خزن عليك. اه. وكان كي ولكن شوفي اسمحي لي، راه بعض المرات تقدر يبان التصرفات ديالو انثويه، تيهضر بهذيك الهضرة ديال العيالات وداك الشيء. لا ابدا. عنده اللحية ولا ما عنده؟ عنده اللحيه، عنده الطولة، الجريده، يعني ايه بنت منه. خلينا لك بجار الله. اه والله بنات الجيران كاملين عجبهم. اه. كلهم قالوا لي هذا هو الراجل اللي تمنى اي امراة. اه. يعني الطولة، الجريده، كتبقى خليقة اللحية. ديال الله، شي حكم الله. يعني كامل مكمول. اه، في الاخر طلع عنده عضو نسائي. ويلي، راه هادشي راه خطير. يعني هو خليقة عند الله. يعني من عند الله، انا ما نلوموش، ما ما نلوموش. نشفاوش، كيقول لك حنا نحطوها بالي وما يهزوها جديده، ما ما بصح. يخبيش عليا وصافي، ما كانش عليه، كان عليه يصارحني باش حتى انا نرتاح. ما فرجش فيه انا وياكم دابا غادي. صافي انا دازت السيمانه، مشيت لدارنا. اش كيقول لك داركم؟ يلاه تزوجتي داركم كانوا موافقين على هذا الزواج بعدا في البدايه؟ ساقوا الخبار، ساقوا الخبار. في الاول انا الوالدة ما سبحان الله قلبها ما كانش مرتاح. واش قالت لك؟ قالت لي بلاتي حتى نسولو حتى، وفي التالي وافقات. 7 شهور الناس كيكتبوا في commentaire، 7 شهور انت ما عارفاش، يعني 7 شهور ما خرجتي معاه، ما عنقك، ما في القهوة صافي. ما عنقك ما والو، يمكن. تعنقني، حتى عنقني مرة واحدة في الطوموبيل، يعني عادي، يعني ماشي اننا مارسنا انا وياه ولا والو. يعني والو ما كاينش. وعلاش قلتي انا اتصل بشوف تيفي باش نفرقع هاد الرمان؟ علاش اتصلتي بينا؟ ما بغاش يطلقني. انت بغيتي تطلقي؟ اه، قال لي كنبغيك ما نطلقكش. من حقك. كيهضر الراجل. حنا. السلام كدا صوتو حرش كدا. تو دابا نوريك اخويا ال audio تسمعو، انا نوريك الاوديوات وتسمعهم. راجل les photos، انا نوريك les photos. دابا صحاباتك شحال خسرتي على العرس بالرجوله وما تكذبيش عليا بكل امان؟ ما تقريبا 3 المليون اخويا، 3 المليون تقريبا. وصحاباتك؟ شي تسلبناه شي. صحاباتك شنو تيقولوا لك؟ نكافه الى يومنا هذا مازال كتسني. ويلي، وانت جدك تزوجي والنقابه. وخويا انا قلت نفرح براسي بحالي بحال البنات، انت كتشوف الصدمه. ويلي ويلي. عدلت يقول لك حتى زين ما خطاتو الاولى. هو زويون زعما. زوين. يعني اي بنت تشوفو عاد تمنى. انا قلت لك البنات. كلهم قوصوا عليا نهار العرس، كيقولوا لي سعداتك سعداتك سعداتك، ربي عطاك راجل غزال. اطلع بيضة خامسه. كارثة كارثه، بكل امانه هادشي كارثة صعيبه، راه ماشي سهله. دابا كون صارحك تتقبلي به؟ لا. وانت كتقولي كون صارحني، يعني كون صارحك كنت تناقض. قبلش خويا. دابا تسميتي، تزوجتي، درتو l'acte، كلشي، تصيدتي. ايوا ما كتبان لي. دابا انت مازال بنت؟ مازال بنت. بطبيعة الحال. ما دار والو في الليلة ديالك؟ انا قلت لك شفتو تصدمت، شحال نخليه يدير ليا عاد مازال؟ لا حول. شنو الناس مع واحد مرا بحالي بحالها. مرا مرا مرا. آه، عنده بحالو بحالنا. لا حول ولا قوة. انا داكشي عفتو. الصدمه، كي كانت الصدمة ديالك؟ تصدمت انا، راه الى يومين هذا ما كناكلش، وليت نوزن 48 كيلو. تصدمت. حاليا مشيت عند الطبيب النفساني. فاش فقتي الصباح، راك عارفه الليل العروسة والعريس يمشيو، تتفيقوا الصباح صباح صباح مواليه، عرفتيها بالملحه والسر عليك، كيفاش فقتي؟ صافي انا عطاني امل غيطلقني، صافي صافي. كيف فقتوا الصباح، جاو الناس، جاو لكم صافي قلت لهم الفطور؟ عادي، قلت لهم انا مريضه، صافي صافي، ما قلنا حتى شي حاجه. اتفقنا انا وياه بانني ما نخرجش السر. المشكلة حتى والديه ما عارفينوش عنده عضو نساء. حتى والدي؟ هو ما عارفينوش، هو قال هو زعما راه فاش يكون صغير يبان، زعما تعرفوا. ما حتى من بعد الام ديالو قالتها ليها ماما في التليفون. ما يمكنش. ما كانش خبر الام ديالو؟ لا. عجيب القضيه. شكون كيدير الخروق؟ شكون؟ دابا هو مشى سافر وما طفى عليا التليفون. عمرك كان عنده علاقات مع بنات؟ ما عرفتش خويا واش. ما عاودش ليك قال لك نصح مع ما هذيك؟ تقوليش لا. والو؟ لا. ما رايكم الاخوان؟ الاراء ديالكم الاخوان. دابا كنتسنى، بغيت شافوني محامين ولا شي حاجه، شي حد يوقف معايا، الله يرحم لي الوالدين. بغيت غير ناخذ طلاقي صافي، ما بغيت والو. طلقي، راه من حقك، راه عندك حجه. ما هو عنده عضو ذكري نسائي، وفاش كان كيمشي للحمام كي كان تيدير؟ ما عرفتش انا، ما عاودتيش، ما شرحتيش، ما سولتيش هاد الاسئله؟ ما عرفتش. ما عندكش فكره؟ لا. لا حول ولا قوة. يعني هادشي غريب، الواحد يصارح، ما يبقاش مخبي داك العيوب اللي عنده. بغيت نطلق. بغيتي تطلقي، علاش جيتي شوف تيفي بامانه؟ علاش جيتي؟ قال لي اللي طلق، قال لي لا طلقتي راسك ما تسالي حتى حاجه. انت هكا راه ما شنو حقك بغيتي؟ قلت انا واش انا الشوهه خويا الشوهه، وفي الاخر نخرج هكذاك، ما يمكنش. انا العرس شحال خسرت عليه. ويا ربي، دابا عاد طلقي، دابا مصيبه، ولا ما بغيتش يطلق وثاني مشيتي ثاني من حقك. وطالبك شنو تقول لي القاضي؟ دخلنا عليك بجاه الله، دابا توقفي قدام القاضي، شنو تقولي لي؟ كاين. في الاول فاش قال لي نتفقوا نطلقوا، ما نضيعكش ونعطيك كاع داكشي اللي خسرتيه في العرس نعطيه لك، هذا النهار الاولاني. في التالي دابا صافي ولا كيتهرب، ما عرفتش، ولا تيقول لي ما نطلقكش انا بغيتك، قبلي عليا هكذا.